السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش تفعلوا ميزة الانتساب ولا كيف ما كتسمى la souscription، وكيفاش تفعلوا ايضا ال super chat وال super sticker اللي كتستخدموا في ال live من اجل مساهمة بمقدار مالي كتشجيع من المتابعين ديالكم. نبدا على بركة الله. دابا غادي نوريكم كيفاش activer ال super chat وال super sticker. كتجيو اولا ال YouTube Studio هنا وكتوركو على monétisation اللي فيها داك الرمز ديال الدولار، هي الثامنه. غادي توركو على الرابعة اللي هي produit super هادي، وغادي تاكتيفيو بهاد ال bouton اللي مكتوبة فيه super chat، توركو عليها باش تاكتيفيو ال super chat. هنا باش تاكتيفيو ال super sticker. ال super chat هو هذا وال super sticker هو هذا، كيكون على هذا الشكل. بالنسبة لطريقه تفعيل الانتساب، كتدخلوا هكا ال YouTube Studio، كتدخلوا على ال monétisation اللي فيها هذه ديال الدولار، كتدخلوا للثالثه اللي مكتوبة فيها souscription الانتساب، وكتبداو الخطوات وحده بوحده. اولا خصكم تديروا المستويات ديال الاشتراك، كتكليكيو على هاد الزرقاء commencer. عندكم ولا تقدروا ديروا ديال مستوى واحد، ثلاث مستويات، اربع مستويات، ولا تقدروا تبداو هنا من الصفر ديروها راسكم العدد ديال المستويات وتقادوا الاسماء وكلشي. انا غندير هذا partir de zéro وغندير suivant تالي. هنا غادي ندير modifier اللي فيها القلم باش غادي نقاد ليه الاسم، الثمن. هنا مثلا غنسميه niveau 1 المستوى الاول. الثمن مثلا غادي ندير 15 درهم ولا ندير كاع 10 دراهم. هنا les avantages، يعني داكشي اللي غادي يقدروا يحصلوا عليه فاش غادي يشتركوا شهريا. هنا عندنا les emojis déjà دايرينها، وال badge، ال badge اللي هو داك اللي كيكون حدا الاسم. غندير OK، غندير ajouter un niveau، نضيف مستوى اخر، وغادي ندير ليه modifier حتى هو. هنا عاوتاني غادي نكتب الاسم ديالو، نكتب ليه الاسم، تقدروا نتوما ديروا اي اسم بغيتو. هنا غادي ندير حتى هذا الثمن ديالو، هذه درتها ب 10 دراهم، هذه غندير ب 25 درهم. ودابا غادي نزيد les avantages، نزيد منهم. هنا مثلا غادي ندير vidéos exclusives réservées aux membres، هما فيديوهات مخصصينهم غير اللي مشتركين. OK، وغادي نزيد اخر واحد. نتوما تقدروا ديروا حتى 4 الا بغيتو، ما كاينش مشكل. هذا مثلا غندير الثمن ديالو 70، وغندير ajouter un avantage، وغادي ندير GIF exclusif، يعني كيكون عندهم GIF خاصين بهم. ومثلا fond d'écran exclusif، هما التصاور ديال التليفونات ديال PC اللي كيداروا بحال هكا. وندير OK، غادي ندير suivant. هنا غادي نصيفطهم لل vérification باش غادي يتاكدوا بان داكشي اللي صايبت ما فيه حتى حاجة ما كتحترمش السياسات ديال اليوتيوب. غادي يكوشي هاد la case وغادي ندير envoyer pour vérification، وهنا غنكوشي عاوتاني la case يعني بانني وافقت، وغندير envoyer. ودابا كيتصيفط باش يدير vérification. دابا بما كملت ال vérification تقدروا تصايبوا les badges و les emojis. غتكليكو هنا commencer البدء. تقدروا هنا. ضيفوا les badges اللي هما كيكونوا حدا السمية في les commentaires وفي les chats، يعني تقدروا ديروا حتى ستة les badges. هاد ال badge كيكون الاول اللي هنا، كيكون فاش يلاه كينتسب الشخص. غناخد انا دابا التصويره، انا هما التصاور اللي غادي ندير في les badges. غادي نبدا بهذا، هذا اللي كيكون عنده شهر وكتر هو منتسب. غادي ندير التصويره اللي كيكون عنده اكثر من شهرين، واخر واحد انا غنزيد غير اللي عنده اكثر من 6 شهور. انا صايبتها، غادي ندير suivant تالي، وغادي ندير les emojis. Les emojis نقدروا نديرهم دابا، نقدر نديرهم من بعد، حتى من بعد باش نديرهم، وندير enregistrer. وكاينه الثالثة اللي هي annoncer le lancement des abonnements. كنمركو على commencer. هنا كتلقاو مجموعة من النصائح والمعلومات اللي غادي تحتاجوهم باش تسوقوا لهذا الانتساب اللي كتصايبوا. صافي، هاي تاكتيفات ليا ميزة الانتساب. دابا نقدر نلقى حدا الاسم ديالي في القناه. هنا كيف من بعد كديروا OK واخر حاجة هي كديروا post باش كترحبوا بالناس اللي يلاه غادي ينتسبوا. كتوركوا على créer un post dans la communauté، كيديكم للمنتدى باش كتكتبوا post غيقدروا يشوفوا غير اللي منتسبين. هنا كيف كتشوفوا غير اللي منتسبين، الفوقانيه هي public يشوفوا كلشي، وهذه غير اللي منتسبين. انا مثلا نكتب مرحبا والف مرحبا. وغادي ندير publier. هاي دابا غادي ندير OK. وهنا دابا كملت جميع الخطوات وال vérification سالات ليا، وغادي نورك على activer، وغادي نورك هنا على activer. كتشوفوا شحال من واحد انتسب وهنا شحال جمعتو بالانتساب.